صرت أحس بسرعة الإنجاز، أني أنا بنجز مع ولدي بطريقة أسرع. خدمنا كثير بالذات في التواصل في خدمة الطفل. صارت عملية تعليمية مستمرة، فعلا يعتبر ينمو قيمة مضافة. الخدمات اللي نقدمها هي الخدمات الصفية مثل تعديل السلوك، الأكاديمية، الاجتماعية، بالإضافة إلى وجود وحدة متخصصة في الخدمات المساندة مثل العلاج الطبيعي والوظيفي وعلاج النطق والتخاطب. العمل مع ذوي الإعاقة جدا صعب، اختيار الخطط والتقييم والمناقشة فيها، اختيار المنهج المناسب كان ياخذ من كل معلمة أشهر طويلة. طبعا ينتهي الترم كامل وإحنا باقي لسه ما عملنا مع الأطفال منهجية معينة أو اخترنا المنهجية المتبعة معها. بالنسبة للمتابعة سابقاً إحنا كنا نصمم جداول في الوورد تكون محتوية على عدد المحاولات، الاستجابات اللي هو المثير، فكانت المعلمة ترصد فيها الاستجابات. كان الموضوع بالنسبة لنا صعب لأنه كل طفل يمكن عنده تقريباً من 3 إلى 6 أخصائيات، وكل هدف ممكن كان يتغير فيه المساعدة كذا مرة، فكانت كمية الورق جداً عالية. سابقاً كنا التقارير لازم نعطي المعلمات يمكن من شهر خبر أنه لازم تبدأون تسوون التقارير. كان الموضوع ياخذ مرة جهد كبير، يمكن من 2 إلى 3 أسابيع. الآن منصتين مسهلت علي، بمجرد ما أدخل على الهدف في المنصة وأفتح اللي هو المتابعة، يطلع لي الرسم البياني، أشوف أنه الطالب أتقن الهدف، أضغط على زر إتقان وانتقل على الهدف الجديد. نفس الآلية أنه أدخل المكتبة وأسحب الهدف. الآن مع منصة ينمو أصبحت التقارير بالنسبة لنا أكثر جودة ودقة. بمجرد ما نيجي نهاية الترم أدخل على ملف الطالب وبضغطة زر أصدر التقرير لجميع الأخصائيين اللي اشتغلوا مع الطالب، فخلاص يطلع لي التقرير جاهز ومبين لي أنا كمشرف وحتى للأهل إنه الطفل أتقن، والرسم البياني عندي مثلا باين إنه هو مثلا حقق أو أنجز الهدف 80% أو 100%. خلاص أنا بس اللي علي إذا بضيف توصيات بسيطة للأهل يعني كملخص في نهاية التقرير، وأعتمده باسمي وبالتاريخ وأشاركه مع الأهل. بالنسبة للمهارات والأهداف هي موجودة في التطبيق بطريقة جدا سهلة. بنعرض لي الهدف وعدد الاستجابات المطلوبة، فأنا بدخل استجابة لابني، تساعدني إنه صرت أحس بسرعة الإنجاز، أني أنا بنجز مع ولدي بطريقة أسرع وأسهل. كل الأطراف اللي مشاركين في عملية تعليم الطفل يقدرون يطلعون عليها، أخصائيات، معلمات، أولياء أمور. صارت عملية تعليمية مستمرة، يعني صاروا المعلمات يقدرون هنا يشتغلون مع الطفل، الأم نفس الشيء تشتغل في المنزل. منصة ينمو أتاحت لنا سرعة تسجيل الاستجابات، بحيث أنا كممارس أقدر أسجل استجابات الطفل حسب الهدف وحالة الطفل. الاستجابات تكون إما لفظية جزئية أو لفظية أو مساعدة جسدية. طبعاً الخيارات أنا أحددها حسب حالة الطفل، وفي نهاية كل جلسة أثبت الاستجابة. بنك الأهداف كثيرة في منصة ينمو، وأقدر أنا أختار النقاط أو الأهداف اللي يحتاجها الطفل، إما لإكساب مهارة أو لخفض سلوكي. أعطتنا الفرصة أن نتواصل مع الأهل بأي وقت، يعني ملاحظاتنا توصلهم وملاحظات الأسر توصلنا، وهذه الخاصية أفادتنا كثير بتطبيق الأسرة، بحيث أن أنا والأسرة صرنا نتعاون. في السابق كنا نوقف نقطة ونقعد مسافة، الآن إحنا صايرين مع بعض نمشي إحنا والأسر. الأهداف صرنا نشتغل عليها، يعطونا ملاحظاتهم، نعطيهم ملاحظاتنا. مثلا الأم عندها استفسار بخصوص هدف تقدر في أي وقت ترسله لنا. في السابق كنا ننتظر إما عن طريق اجتماع أو ننتظر بالسجل. يعني تطبيق الأسرة خدمنا كثير بالذات في التواصل في خدمة الطفل. يعود على الطفل بالنفع من ناحية أنه هو ينجز ويعمم الأهداف. طبعا ساعدني ينمو بكل دقة وشفافية ووضوح ومريح، سواء للأخصائيات أو للأهالي. جدا جميل وجدا مفيد ومجهود جدا رائع.